السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وساعة جيده. معنا سي سعد. Hello guys. اليوم احنا تنتواجدوا في الجولف، غنوريكم فيلات، احسن فيلات في مدينة مراكش، احسن فيلات، ارقى افضل فيلات. اللي بغى يدير شي فيلا في احسن بلاصة فهي هاد البلاصة اللي غادي نوريكم حاليا. مرحبا بكم زبناء هناك. انتم الاخوان كما تتشوفوا معايا هنايا، هذا راه جولف، عرفتوا واش يبان لكم مزيان ولا لا؟ هذا راه جولف الاخوان، جولف المعدن. وغادي نخلي لكم les détails، les informations ديال les responsables، الى مهتمين تواصلوا معاهم. شوف تبارك الله الدنيا الاخوان، عندكم 70 هكتار جولف، كاينين فيلات كبار، des فيلات صغار، داكشي ما شاء الله تبارك الله اللهم بارك. شوف معايا الاخوان الملكية ما شاء الله، بعد ال collection هادي ال showroom ديالهم. كاين عندنا هنايا ملعب التنس، ملعب الجولف، كاين بزاف، كاين club house، يعني كاين lot of things to do. وهنا راه الفيلات كما تتشوفوا معايا، راه القصوره تبارك الله. بالنسبة للاثمنه و les informations راه غادي نخلي لكم les responsables هما اللي تواصلوا معاهم. شوفوا معايا الاخوان ما شاء الله، شوفوا معايا، شوفوا معايا، شوفوا معايا، شوفوا معايا، الله يبارك. شوفوا الدخلة الاخوان، شوفوا الدخلة كي دايره، شوفوا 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 الدخلة كي دايرة الاخوان. هادو des petits فيلات هما هادو، je pense باقيين عندهم des petits فيلات، des petits فيلات كاينين هنايا، تواصلوا معاهم. شوف الملوكيه الاخوان في المشية ما شاء الله، تنقول لكم ارقى المشاريع في مدينة مراكش. الجولف المساحة ديال 70 هكتار.